الفيل كان في المنديل وانا كنت بنقذه، القناع بتاعي ضاع مني فوق الجبل. ايه؟ الفيل كان في المنديل؟ ايوه يا سيمبا، الفيل كان محشور جوه المنديل، والزلومه بتاعته كانت محشوره جوه المنديل. ايوه، وكنت بحاول اخرجها يا حبيبي. ايه ده حبيبي؟ هو انت تعرف بابا ولا تكونش بابا متخفي في لبس باتمان؟ لا يا حبيبي، انا مش بابا ولا اي حاجه، انا باتمان. انا بس عايزك تساعدني في المهمه دي. قلت ايه؟ خلاص ماشي، حولني يلا بقى عشان اروح اجيب لك القناع الاسطوري. قلت لي هو وقع منك فين؟ فوق الجبل يا حبيبي، بس انا مش هعرف اطلع فوق الجبل لوحدي. ما تقلقش يا حبيبي، انا هشيلك وهطلعك. بعد ما تجيب لي القناع هنزلك تاني، ما تقلقش يا سيمبا. خلاص ماشي. بقول لك ايه، ينفع اخد الواد اردن اللزق ده معايا؟ لاني مش هعرف اسيبه، هو لازق فيا كده على طول منين ما اروح هو معايا. ايوه يا عمو، انا مش هقدر اسيب سيمبا يا عمو.
يلا بينا ندور على اكل، انا جعانه قوي. يا عم مفيش اكل، دول الاسكيبه دي مخلصين الاكل كله، انا مش عارف بس هناكل ايه. وبعدين يعني انا عايزه اعمل مزنوق، يعني انت فاهمني، دول الاسكيبه دي واخدين التويلت كله، مش عارفه اروح فين. خلاص بقى يلا بينا ندور على اكل. دورلي على الاسكيبه دي واخده التويلت كله، عايز تويلت. ماشي حاضر يا شوش. انا عبدان بيقول ايه ده عايز التويلت الاسكيبه دي يعمل فيه. محدش هيديه اصلا، دول لازقين جواه. ايوه بقى يلا بينا، احنا ملناش دعوه يا سيمبا، استنى بس اما نشوف هيحصل ايه. الحقني بقى يا شوش، اتصرف. يلا يا عم انا عايز ادور على اكل، بلا اسكيبه دي بلا بتاع. يلا بقى يا عبدان ندخل نتفرج ونشوف هيعملوا ايه. بصي يا سيمبا بصي، يلا يا عم سبايدر مان خرجنا. يلا يا سيمبا اخرج حالا. خرجتني ليه يا عم سبايدر مان؟ انا كنت عايز اقعد شويه. لا يا حبيبي المكان ده وحش جدا، كويس ان انا خرجتك. يلا بقى هات الماس السحريه بتاعتي عشان عايز اشحن طاقتي. شكرا يا سيمبا، وبدلة سبايدر مان اهي هدية ليك. شكرا يا عم سبايدر مان. ايه ده؟ هو انت حولتني تاني ليه؟ انا كان نفسي افضل سبايدر مان. لا يا حبيبي انت مش بطل خارق عشان تفضل سبايدر مان، الابطال الخارقين بس هم اللي يكونوا سبايدر مان. انت هتعمل مغامرات بقوتك انت وشجاعتك، انت اسد قوي وشجاع. يلا سلام. ورجعت يا سيمبا زي ما انت. ورجعت يا سيمبا تاني. ورجعت يا سيمبا تاني. ايه ده انت بتضحك عليا عشان انا رجعت سيمبا تاني؟ على الاقل انا احسن منك، انا اسد باكل لحوم مش باكل محشي وملوخيه. انت قرد المفروض تاكل موز مش محشي وملوخيه. بقول لك ايه، يلا بقى نروح نلعب عند بيتكو عشان نرجع عشان نلعب. ايوه قول كده عند بيتكو، عشان انت اسمك قردون اللزقه اللزوقه اللي مش سايبني في حالي. انا لازم اجري بسرعه، يا رب ما حد يشوفني، يا رب ما حد يعرف اللي انا بعمله، يا رب. ده انا وصلت يا ام سيمبا. افتحي بسرعه يا ام سيمبا، بسرعه يا ام سيمبا، مش عايزهم يشوفوني يا ام سيمبا، بسرعه. ايه ده ابو سيمبا بيخبط بسرعه كده ليه؟ لما افتح له بسرعه. ايه يا ابو سيمبا مالك في ايه؟ الحقيني يا ام سيمبا، خبيني. ايه اخبيك ليه يا ابو سيمبا؟ ايه في ايه؟ الحقيني يا ام سيمبا. الحقيني يا ام سيمبا، مفيش وقت، بسرعه يا ام سيمبا، بيجري ورايا. ايه يا ابو سيمبا في ايه؟ طب فهمني في ايه؟ انزلي افتحي الباب. بص يا ابو سيمبا جايين ورايا، هما مين؟ انا مش فاهمه حاجه. وبعدين انت شكلك غريب كده ليه؟ هو انت ابو سيمبا ولا مش ابو سيمبا؟ انا موز ابو سيمبا، والله العظيم ابو سيمبا. امال ايه اللي على وشك ده؟ متنكر يا ام سيمبا عشان ما حدش يعرفني. طب ماشي، انا مش مصدقه انك ابو سيمبا. يوه استني اما اكلم اصحابنا، يا اصحابنا الحلوين، كل اللي عارف ان انا ابو سيمبا لكن مخبي وشي متاكد ان انا ابو سيمبا. انا الاسد سيمبا قوي يا اخوانا، انتوا عارفيني. يلا بسرعه، كل اللي متاكد ان انا الاسد سيمبا يضغط على اللايك. بصوا تحت الفيديو يا ولاد بسرعه، في ايد صباعها طالع لفوق، شايفينها؟ شايفين الايد اللي صباعها طالع لفوق؟ يلا بسرعه اضغطوا عليها، يلا عشان تبقوا حطيتوا لي لايك عشان اقول لكم ايه الحدوته. يلا يا ام سيمبا بسرعه، يا ام سيمبا افتحي الباب، انزلي افتحي. حاضر هنفتح ونشوف ايه الحكايه. ايه يا ابو سيمبا مالك عامل في نفسك كده ليه؟ انا مش متاكده. يوه استني ندخل بسرعه لحسن بيجري ورايا. ادينا دخلنا، في ايه بقى فهمني؟ خبيني يا ام سيمبا خبيني. اخبيك ايه؟ مش لما اعرف انت مين الاول؟ اهو انا مين؟ انت ابو سيمبا. امال ليه مخبي وشك بالشكل ده يا ابو سيمبا؟ بص يا ام سيمبا انا مش عايزهم يعرفوا مكاني. بسرعه يا ام سيمبا انا هستخبى. فهمني الاول انت بتستخبى من ايه؟ وايه اللي حصل يا ابو سيمبا؟ انا مش فاهمه اي حاجه. انا هقول لك يا ام سيمبا، في اتنين هيخبطوا عليا دلوقتي حالا يا ام سيمبا. ايه ده؟ بيخبطوا يا ام سيمبا، الباب يا ام سيمبا بيخبط يا ام سيمبا، انقذيني. طب انت هتستخبى من ايه؟ بص يا ام سيمبا في اتنين بيخبطوا عليا دلوقتي، واحد تقول لهم مكاني والتاني ما تقولوش يا ام سيمبا. اوعي تقولي له، اوعي تقولي للتاني. طب مين اللي اقول له على مكانك ومين اللي ما اقولوش؟ انت بقى اعرفي لوحدك يا ام سيمبا. انا هطلع استخبى بسرعه تحت سرير سيمبا. بسرعه يا ام سيمبا. بقول لك ايه، اردون فوق بيلعب مع سيمبا. ايه اردون فوق؟ طيب انا هستخبى تحت السرير بتاعي يا سيمبا. يا ام سيمبا اوعي قولي للطيب بس على مكاني، ما تقوليش للشرير على مكاني يا ام سيمبا. خلاص ماشي، انا مش فاهمه حاجه. ماشي مستخبى بسرعه. ايه ده؟ يا نهار ابيض، ده سيمبا نايم على السرير وكمان اردون صاحبه معاه.
بقولك ايه، ابو سيمبا فين؟ مين ده؟ انت هالك مش كده؟ ايوه انا هالك البطل الخارق. قولي لي بسرعه مكان ابو سيمبا فين، ردي بسرعه. عايز تعرف مكان ابو سيمبا؟ اقول له ولا ما اقولوش؟ ابو سيمبا قال لي اتنين، واحد طيب وواحد شرير. قال لي قولي للطيب على مكاني وما تقوليش للشرير. طب انا اعرف منين ان هالك ده هو اللي طيب واقول له على مكانه؟ مش عارفه. افتحي بسرعه، افتحي يلا هنا. ايه ده؟ مين انت؟ مين انت كمان؟ انا سبايدر مان. يلا قولي لي بسرعه ابو سيمبا فين؟ يلا حالا، ما عندناش وقت، ما عندناش وقت. قولي حالا ابو سيمبا فين؟ ايه ده بقى؟ اعمل ايه دلوقتي؟ مين فيهم الطيب ومين فيهم الشرير؟ مين اللي اقول له على مكان ابو سيمبا ومين اللي ما اقولوش؟ هعمل ايه يا رب دلوقتي؟ ايه ده تاني؟ مين؟ الباب مفتوح، ادخل يلا متخبط. ابو سيمبا فين؟ ردي حالا. ابو سيمبا فين؟ سوبرمان؟ سوبرمان كمان؟ عايزه يا سوبرمان؟ انا عايز ابو سيمبا. قولي بسرعه ابو سيمبا فين؟ ايه ده؟ مين فيهم بقى اللي اقول له على مكان ابو سيمبا؟ وبعدين ابو سيمبا كان قايل لي دول اتنين اللي هيخبطوا، طلعوا مش اتنين ولا حاجه، دول تلاته. اعمل ايه يا ربي؟ مين فيهم الطيب اللي اقول ابو سيمبا على مكانه ومين اللي ما قالش؟ هعمل ايه يا ربي؟ مانيش عارف. فين ابو سيمبا؟ ردي بسرعه ابو سيمبا فين؟ باتمان؟ باتمان كمان؟ دول كده بقى اربعه. انتوا عايزين ايه؟ انا عايز اعرف مكان ابو سيمبا. كلنا عايزين نعرف مكان ابو سيمبا. ابو سيمبا فين؟ طب اعمل ايه؟ ساعدوني يا اصحابنا. هو قال لي قولي لي الطيب بس، ما اعرفش اطلع الطيب مين ومين الشرير، ما اعرفش. اعمل ايه؟ مش عارفه. يا اردون، يا اردون قوم، يا اردون قوم. انت كل ده نايم؟ قوم يا اردون، احنا كنا بنلعب وبعدين نمنا. ايه ده يا سيمبا؟ ايه ده؟ هو انا نمت عندك ولا ايه؟ ده حاجه غريبه قوي. بقولك ايه، يلا قوم علشان انا هروح الحمام وبعدين هلعب بالصلصال بتاعي. يلا عشان نعمل اشكال جديده من الصلصال. ايه ده؟ انا عايزه اروح بقى، كفايه كده. لا ما انتش هتروح لسه، انا حارسك هنا عندنا، هتقعد هنا اليوم كله، مش هتمشي غير لما تلعب معايا. بقولك ايه يا سيمبا؟ ده بقى انا قعدت عندك كتير، عايزه اروح. لا خليك عندي شويه، استنى بس. يلا الاول نروح الحمام وبعدين نلعب بالصلصال. استنى كده. ايه ده يا اردون؟ انا سامع صوت عالي قوي تحت، كأن في ضيوف عندنا، في ناس عمالين يتكلموا تحت مع ماما. يا ترى في ايه؟ حاسس ان في حاجه غريبه بتحصل عندنا في البيت يا اردون. هو ايه اللي عندكم يعني؟ انا مش عارف وانا كمان مش عارف، بس انا سامع صوت تحت عندنا في البيت. تعالى تعالى وهاخد الصلصال معايا واشوف ماما وايه حكايتها وفي ايه اللي عندها تحت. ماشي تعالى اما نشوف. ايه ده؟ ايه ده؟ مين يا ماما دول؟ مين الناس دي؟ ماما هم دول ابطال خارقين ولا ايه؟ ايه ده يا ماما؟ دول شكلهم غريب قوي وشكل الشرار طالع من عينيهم، شكلهم جايين يعملوا مشكله. في ايه يا ماما؟ بس يا سيمبا سيبني في حالي. يلا يا اردون خد سيمبا واطلعوا اقعدوا العبوا فوق. يلا مشوا دلوقتي. لا يا ماما انا عايزه اعرف ايه الحكايه ومين دول وجايين عندنا ليه؟ هم عايزين ايه يا ماما؟ بس يا سيمبا بس اسكت. قولي لي بس يا ماما عندك مشكله ايه وانا اقدر اساعدك. انا الاسد سيمبا الشجاع اللي بينقذ حيوانات الغابه، انا شاطر قوي يا ماما. يوه طيب انا هقول لك وهسيبك هتعرف تعمل ايه دلوقتي يا سيمبا يا حبيبي. الاربع ابطال خارقين دولت فيهم واحد بس طيب والباقيين اشرار. تقدر تطلع لي مين فيهم الطيب يا سيمبا؟ ساعتها هتبقى حلت لي المشكله. ياه بس كده؟ سيبيني كده افكر وانا هعمل لك، انا هطلع لك الطيب منهم. هفكر افكر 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 افكر. تنتم مسيمبا، انا عندي فكره يا تنتم مسيمبا اعرف لك بيها الطيب مين والشرير. ايه ده بجد يا اردون؟ بس يا اردون خلاص يا ماما انا جات لي فكره. خلاص يا سيمبا استنى لما نشوف فكره اردون. يا ماما انا عبيط مش هعرف حاجه. يا ماما ده بيقول كده وخلاص، ده ما بيعرفش يعمل اي حاجه، ده اي مغامره بنعملوها انا اللي ببقى شجاع يا ماما، هو ما بيعرفش يعمل اي حاجه. بس يا سيمبا يا تنتم مسيمبا انا عندي فكره حلوه قوي اطلع لك منهم الطيب يا تنتم مسيمبا. طب استنى يا سيمبا خلي هو يعمل الفكره بتاعته وبعدين انا بشوف فكرتك يا سيمبا. ماشي ماشي يا ماما براحتك. بصوا انا هعرف من الطيب. استني يا طنط، يلا بص عليا لو سمحت يا هالك، لو سمحت يا هالك. عايز ايه يا قرد يا صغنن انت؟ معاك حاجه حلوه؟ ايه معايا حاجه حلوه؟ ايوه معايا حاجه حلوه اهو، معايا كيس شيبسي بس مش هديلك منه ده بتاعي. طيب ماشي. لما اروح اشوف حد تاني. ايه ده؟ ايه اللي بيعمله ده؟ انا مش فاهمه حاجه. شكله كده يا ماما بيشوف مين فيهم اللي معاه حاجه حلوه، لان دايما يا ماما الطيب بس هو اللي بيبقى معاه حاجه حلوه، انما الاشرار مش بيبقى معاهم حاجه حلوه. ايه ده؟ طب استنى لما نشوف هيكمل يعمل ايه. بقول لك ايه يا ايرون مان، يا سبايدر مان، قصدي يا سبايدر مان. نعم عايز ايه؟ معاك حاجه حلوه؟ ايوه معايا حاجه حلوه، معايا الكيس ده. الله حلو قوي الكيكه دي، انا بحبها قوي. ايه ده الاتنين معاهم حاجه حلوه، يبقوا الاتنين طيبين ولا ايه؟ طب لما اروح اسال كده البطل ده كمان. بقول لك ايه يا بطل يا خارق يا قوي يا شجاع. نعم عايز ايه؟ معاك حاجه حلوه؟ ايه ايوه طبعا
تلعب معايا حاجه حلوه اهي معايا دي. الله مصاصه مارشميلو جميله. الله ده كلهم معاهم ولا ايه؟ لما اسال باتمان معاك يا باتمان حاجه حلوه؟ ايوه طبعا معايا اهو. الله ده هو كمان معاه حاجه حلوه. ده كلهم كده معاهم حاجات حلوه. ايه ده؟ يبقى انا كده خطتي فشلت يا طنط ام سام. انا خطتي فشلت. هي كانت خطتك ايه اصلا يا اردون؟ انا قلت يا طنط ام سام ده دايما البطل الخارق الطيب بيبقى معاه حاجه حلوه، انما الشرير ما بيبقاش معاه حاجه حلوه. انا لقيتهم كلهم معاهم، يعني كلهم طيبين ولا ايه؟ انا مش عارف اعمل حاجه. اسكت، انا قلت لك انت مش بتعرف تعمل حاجه، جاي تفكر عندنا؟ ما انا كل يوم بعمل معاك مغامره وما بتفهمش اي حاجه. تعالى هنا. ماشي يا سيمبا. يلا يا سيمبا قولي انت خطتك. معلش يا اردون ما تزعلش يا حبيبي، عادي ممكن نفكر فكره وتطلع مش كويسه، عادي يا حبيبي مفيش اي حاجه. يلا يا سيمبا قولي انت خطتك. اتفرجي بقى يا ماما على سيمبا الخطاطيطه لما يخطط. يلا بقى اتفرجوا انا هعمل ايه. لو سمحت يا سبايدر مان، ممكن اطلب منك طلب؟ نعم. عايز ايه يا سيمبا يا صغير انت؟ انا بدور على باباك مش فاضي يا حبيبي. انا هقولك عايز ايه. ممكن تلعب معايا بالصلصال ده؟ ايه انا العب معاك؟ اكيد لا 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 طبعا يا حبيبي. لا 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 انا مش هينفع العب معاك ابدا، انا مش فاضي، انا بدور على باباك. يلا يا بابا اوعى من هنا. ايه ده؟ ماشي بس ما تتكلمش كده، ما تزقش. ايه ده؟ لما اروح لسوبرمان يا سوبرمان ممكن تلعب معايا بالصلصال ده؟ يوه بقول لك ايه يا حبيبي، انا ما بحبش الهزار ولا لعب العيال. ابعد عني، انا في مهمه دلوقتي، انا بدور على باباك. ابعد عني ابعد عني ابعد. خلاص حاضر. ايه ده؟ هو متعصب عليا كده ليه؟ كده يبقوا الاتنين دولت اكيد مش هما طيبين. يا عم هالك ممكن تلعب معايا شويه بالصلصال ده؟ بقول لك ايه، انا ما بحبش الكلام ده وما بحبش هزار العيال الصغيرين. يلا امشي من هنا امشي من هنا. طب ما تزقش فيه. طيب مش هلعب معاك. وكمان رميت الصلصال بتاعي في الارض كده ليه؟ لما اخد الصلصال. يا عمو باتمان، ممكن يا بطل يا خارق يا باتمان تلعب معايا؟ ايه العب معاك؟ ايوه يا عمو. ايه مش موافق برضه؟ لا انا موافق يا حبيبي، انا ممكن اعمل لك كل اللي انت عايزه. انا بعرف اعمل بالصلصال ده اشكال عربيات جميله جدا جدا بتاعت ابطال خارقين. العب معاك واعمل لك بطل خارق وشكل عربيه بطل خارق. يا ريت يا عمو باتمان. تعالى يا حبيبي. بس ثانيه واحده يا ماما. خلاص يا ماما انا عرفت مين فيهم البطل الخارق الطيب يا ماما. ايه بجد يا سيمبا؟ ايوه والله العظيم عرفت. باتمان. ايه باتمان؟ لا يا حبيبي ده باتمان ده شكله شرير جدا جدا. مش معقول يا سيمبا، مش معقول. لا مش معقول. ايوه يا سيمبا على فكره مش معقول، باتمان ده اكتر واحد شكله شرير فيهم. على فكره بقى ده مش شليل ده طيب جدا. وانا متاكد والله العظيم يا ماما، انا متاكد ان باتمان هو الطيب. ليه يعني؟ ايه اللي خليك متاكد كده؟ عشان هو الوحيد اللي يا ماما اللي وافق يلعب معايا وقال لي تعالى العب معاك يا سيمبا، وهعمل لك اشكال عربيات ابطال خارقين كمان. والله يا ماما يعني يا سيمبا اثق فيك. ثقي فيا يا ماما. ايوه يا ماما ثقي فيا، انا متاكد والله العظيم يا ماما. يعني باتمان اللي اقول لبابا على مكانه؟ ايوه قول لباتمان على مكان بابا يا ماما، ولا تقلقي ابدا. خلاص ماشي يا سيمبا. خلاص انا هسمع كلامك واعمل اللي انت قلت عليه، وان شاء الله يبقى كلامك صح. يا رب كلامه يطلع صح ويطلع فعلا باتمان الطيب، مع اني حسنه شرير قوي. يا باتمان. ايوه يا ابو سيمبا. هتقولي لي على مكان ابو سيمبا؟ ايوه سيمبا ابني قال لي ان انت الطيب وانت اللي لازم تعرف مكان ابو سيمبا. برافو عليك يا سيمبا، فعلا انا اللي طيب وانا اللي بتكلم صح. يلا قولي لي فين يا ابو سيمبا مكان ابو سيمبا؟ ابو سيمبا فوق مستخبي تحت سرير سيمبا. روح بسرعه يلا وشوفه. ماشي خلاص يا ابو سيمبا شكرا. انت متاكد يا سيمبا؟ ده طلع فوق يا شوف باباك. ايوه يا ماما والله العظيم متاكد يا ماما، ما تقلقيش ابدا. ماشي يا ربنا يستر يا رب. ايه ده؟ هو فين الكلام ده؟ انا بصيت تحت سرير سيمبا وما لقيتش ابو سيمبا ولا حاجه. هي بتضحك معايا ولا بتهزر ولا ايه؟ هو ينفع برضه الالعاب دي؟ ليه كده ابو سيمبا بتضحك عليا؟ برضه الالعاب دي ليه كده ابو سيمبا بتضحك عليا؟ يا باتمان انا سامعك وانت طالع فوق بتدور عليا. تعالى يا باتمان، انا مستخبي هنا، انا مستخبي بانيو الابطال الخارقين في الحمام. تعالى يا باتمان. ايه ده؟ ابو سيمبا هنا؟ انت ايه اللي جابك هنا يا ابو سيمبا؟ معلش انا فعلا اصل ابو سيمبا ما تعرفش مكاني، انا قلت لها ان انا هستخبى تحت سرير سيمبا، لكن انا فعلا مشيت من عنده لاني كنت قلقان لان سيمبا ودوه كانوا رايمين على
السرير، فجيت استخبيت هنا في بني الابطال الخارقين. طيب ماشي ماشي، يلا تعالى. انا الان انت معاك تاني ابطال تاني بس اشرار. ايوه اللي معايا كلهم مزيفين. ما تقلقش انا هتصرف، خليك هنا وانا هطلع وانت تعالى ورايا بعد دقايق بالظبط. خلاص ماشي، يلا اتصرف انت وانا جاي وراك بعد دقايق. هتقدر تحميني؟ ايوه هحميك ما تقلقش ابدا. يلا انا هروح احميك دلوقتي. بقول لكم ايه يا ابطال يا خارقين، انا عايزه اقول لكم حاجه. ابو سيمبا انا دورت في كل مكان هنا في البيت لان ابو سيمبا مش راضيه تقول لنا مكانه، وانا ما لقيتهوش خالص. ابو سيمبا مش موجود ابدا هنا يا ابطال يا خارقين. انت متاكد يا باتمان؟ متاكد يا باتمان؟ انت متاكد من الكلام ده يا باتمان؟ ايوه يا ابطال يا خارقين، الاسد سيمبا مش موجود هنا. يلا اخرجوا دوروا عليه في اي مكان تاني وانا كمان هخرج ادور عليه، ولازم نجيبه لازم. ايوه لازم نجيبه. يلا يا ابطال يا خارقين. ايه ده انت مشيتهم خلاص يا باتمان؟ ايوه مشيتهم ما تقلقش ابدا يا اسد سيمبا، انت فهمتي خلاص. انا مش فاهمه حاجه يا ابو سيمبا، هو ايه الحكايه بالظبط؟ دلوقتي اقدر افهمك يا ام سيمبا. يا ام سيمبا الشركه اللي انا بشتغل فيها اكتشفت خريطه لكنز فرعوني قديم جدا جدا، وكمان الابطال الخارقين دولت مش ابطال خارقين. ايه مش ابطال خارقين؟ امال ايه؟ انا هقولك يا ام سيمبا. انا لما لقينا خريطه الكنز الشركه بتاعتي المدير قال لي انا بس لان هو شايفني الاسد سيمبا الشجاع ودايما بيحب يقول لي على كل حاجه لاني امين وبحافظ له على الاسرار، فقال لي ما تقولش لاي حد على مكان الخريطه، وقال لي خد خبيها عندك لحد ما نعرف بيها البوليس. فانا اتصلت بالضابط شريف وقلت له على مكانها، لكن الضابط شريف قال لي ما خليها معاك وخبيها وانا هبعت البطل الخارق يخلي باله منك ويحميك لحد ما ناخده منك الخريطه، لانه كان في مهمه كبيره جدا وكان بيمسك عصابه كبيره جدا كانوا عاملين نفسهم ابطال خارقين، وكان هيعرف يمسكهم خلاص لولا ان انا اتصلت بيه وتعطل. فهربوا كلهم وسمعوا المكالمه اللي بيني وبينه وعرفوا ان معايا خريطه كنز. كلهم جم هنا علشان يعرفوا خريطه الكنز، لكن كان فيهم بطل حقيقي بعته الضابط شريف وطلع باتمان. برافو عليكي انك عرفتي تطلعيه يا ام سيمبا، برافو عليكي، انا فخور جدا بيكي. وانا كمان يا مدام ام سيمبا انا مبسوط جدا ان انت عرفتي تطلعيه، عرفتي تجيبي مين البطل الخارق الحقيقي، انما الباقيين دول عصابه مزيفه مش ابطال خارقين حقيقيين اصلا. احم ايه ده؟ مالك يا سيمبا بتقول كده ليه؟ احم انا فهمته. سيمبا يقصد انه يعرفك ان هو ايه يا سيمبا؟ أنا مش فاهم حاجه. ان سيمبا هو اللي عرف البطل الخارق الحقيقي، سيمبا هو اللي عرف ان باتمان هو البطل الخارق. ازاي يعني؟ والله هو اللي قال لي على الفكره وقال لي على الخطه، هو عمل خطه كده طلع بيها البطل الخارق الحقيقي، وبكده طلعناه عندك وطلعك كمان وقال لك. طيب كويس، يلا بينا يا اسد سيمبا علشان نروح للظابط وانت في حمايتي، ما تقلقش ابدا ما حدش هيقرب منك، وهنروح نديله الخريطه. شكرا يا ظابط شريف ان انت دايما بتحمينا، وشكرا ليك يا بطل يا خارق يا باتمان. برافو عليك يا سيمبا، طلعت ذكي جدا وعرفت كمان تطلع البطل الخارق. طب يلا بقى نتفرج على العرض بتاع الابطال الخارقين الحقيقيين. ايه عرض؟ ايه عرض الابطال الخارقين؟ يلا بسرعه نتفرج على العرض قبل ما يخلص. ايه ده؟ هو كان في عرض النهارده؟ ايوه، لكن احنا بقى كان عندنا مشكله كبيره ومغامره جوه بيتنا النهارده. المغامره في بيتنا النهارده يا اردون، عشان كده ما عرفناش نتفرج على العرض من اوله. يلا بسرعه، ده عند الجبل اللي في اخر الغابه. بقول لك ايه، دي لعبه جديده من العابك، شكلك عامل حكايه جديده. لا والله ده في عرض جامد جدا الابطال الخارقين عاملينه عند الجبل المظلم اللي في اخر الغابه. ايه